السلام عليكم اخواتي وحبايبي، عاملين ايه؟ طمنوني عليكم، يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده هنعمل الفيديو الثالث من فيديوهات تفريزات رمضان. كل سنه وانتم طيبين. ان شاء الله النهارده هنعمل هريسه الشطه. عملت لكم الفيديو اللي فات فيديو الليمون القضاليا، والفيديو اللي قبله تفريز الطماطم او عميل الصلصه. ان شاء الله زي ما انتم شايفين كده، انا لقيت الفلفل الاحمر الجميل ده عند بتاع الخضار، قلت نجيب كمية ونجربها نعملها هريسة. اشتريت الكيلو ب24 جنيه. جبتهم غسلتهم كويس كويس تحت الحنفية، كام غسلة كده، وبعدين صفيتهم من المية ونشفتهم بقماشة كده عشان ايه ميبقاش فيهم مية. وبعدين قطعت الروس بتاعتهم من فوق وشلت البذر اللي فيهم وقطعتهم حتت صغيرة، يعني خرطتهم بالسكينة كده قطع صغيرة. وبعدين ايه جبت الخلاط وضربتهم في الخلاط. شوفوا معايا اهو، قطعتهم مكعبات صغيرة كده زي ما انتوا شايفين. وبعدين الكمية دي كيلو قسمتها في الخلاط على 3 مرات، يعني كل مرة احط كمية منهم، احط معاها معلقة ملح، واحط معلقة كمون، ونص معلقة فلفل اسمر، واحط معلقة بابريكا، عصير نص ليمونة. يعني الليمون القضاليا الكبير ده عصير نص ليمونة، يعني ما يعادل نص كوباية شاي كده او اقل شوية. وتضربيهم في الخلاط، تضربي وتستني عشان ايه الفلفل ده بياخد وقت كبير في الخلاط، يعني هو محتاج حد يكون عنده كبة عشان يتفرم على طول. بس وتضربيهم في الخلاط، تضربي وتريحي الخلاط شوية عشان ما السكينة بتاعت الخلاط ما تبوظش. بعد ما يتفرم في الخلاط وتحطي معاها 4 فصوص توم او 5 على حسب انتي وحريتك. بس بقول لكم يا بنات بيطلع طعمها تحفة تحفة. يعني هي حراقة بس مش حراقة الحرقان اللي هو يعني حراقة، بس التوم والكمون مع الفلفل الاسمر والليمون مدين لها طعم تحفة. الهريسة دي بتستخدميها في ايه؟ يعني بتحفظيها عندك في برطمان في باب التلاجة، وتصبي عليها شوية زيت وتقفليها كويس وتخليها عندك. بتعملي محشي، هتاخدي معلقة وتحطيها في التسبيكة بتاعة المحشي. بتعملي مكرونة بالصلصة، هتاخدي معلقة وتحطيها في التسبيكة بتاعة المكرونة بالصلصة. بتعملي مخلل بتنجان او فلفل او اي مخلل انت بتعمليه. بتخللي مثلا لفت او قرنبيط او كده، تاخدي معلقة وتحطيها في المية بتاعة التخليل، برضك هتبقى حلوة بس ما يكونش عليها زيت. تمام يا حبايبي. برضه لو انت بتعملي اي تتبيلة عندك وعايزة تضيفي منها، هي بتعزز الطعم وبتخلي الحاجة في حتة تانية الصراحة. احنا عملنا مكرونة بالصلصة وخدنا كمية منها، يعني في طبق صغير كده جنب المكرونة. طعمها عجب العيال جدا، حتى اللي ما بياكلوش الحاجة الحراقة بقى ياخدوا منها ويحطوا مع المكرونة وبياكلوها. تضربيها في الخلاط لحد ما تبقى مجروشة كده، كأنها يعني ايه، كأنها زي التلج المتكسر كده مجروشة، مش تضربيها أول لما تبقى زي العصير. بعد كده تفضيها في برطمان نظيف ومتنشف ومتعقم. تمام. وبعد ما يتملي البرطمان تصبي على الوش شوية زيت عشان يعمل عازل كده، ما يخليش الهريسة تعفن او تعمل ريحة مش حلوة. وتحفظيها عندك في التلاجة وتستخدمي منها لحد ما تخلص. طالع شكلها وطعمها تحفة. شايفين؟ هتشوفوا دلوقتي شكلها في الصورة عامل ازاي. ودي الهريسة دي بردك احد استخدامات الليمون القضاليا، اللي كمية المية فيه كتيرة يعني وبتعزز الطعم تحفة. شوفوا معايا، بعد ما خلصت الكمية كلها طلعوا معايا ملوا برطمانين، يعني البرطمان من دول ممكن يشيل اكتر من نص كيلو شوية. اهي بصي، ملت معايا برطمانين واتبقوا شوية في الخلاط، فضيتهم في علبة من علب الرز بلبن. شايفين شكلها عامل زي المربى الصراحة، كأنها مش هريسة شطة، كأنها مربى. بصي شكلها في الصورة اهي تحفة. هتفضل عندك يعني فترة في التلاجة، مثلا ممكن تستخدميها، ممكن تقعد عندك شهرين في التلاجة مش هتبوظ.
وكمان لو انت عايزة تحفظيها في كيس او في علبة وتحطيها في الفريزر عندك هتفضل فترة كبيرة بردك، تطلعيها وتستخدمي منها وتقفليها وتشيليها تاني. ولو لسه مكملين معايا في الفيديو لحد هنا، ما تنسوش تعليق حلو منكم والاشتراك في قناتي بنت العمدة أم يوسف. والسلام عليكم ورحمة الله.